فيديو خاص بجميع التلاميذ اللي كيقراو في جذع مشترك علوم اللي مهتمين بالثانويات العسكريه، سواء اللي كاينين في مراكش ولا في مكناس. جيت نقول لكم راه التسجيل مفتوح في الثانويات العسكريه. هاد الثانويات كتقراو فيهم بشكل عادي كما كتقراو في ال lycée ديالكم دابا، غير هما زايدين بالانضباط العسكري. المدرسة الملكية الجوية اللي كاينه في مراكش كتقبل غير الوليدات اللي دايرين في التوجيه ديالهم sciences maths فقط. اما الاكاديمية الملكية اللي كاينه في مكناس كتقبل صحاب sciences maths وصحاب علوم تجريبية ايضا. اما الا دفعتوا لهاد المدارس راه ضروري كدوزوا واحد الامتحان في اللغة العربية والفرنسيه وال physique وال SVT وال maths، بالاضافة للامتحان الشفوي والفحوصات الطبيه. وكاين الشرط ديال السن اللي ما خصكش تفوت 18 سنه، والتسجيل راه بادي دابا، دخلوا تسجلوا، راه اخر اجل هو 29 ماي 2026. هذا هو الرابط. الله يوفقكم جميعا. ما تنساش دير follow، partager مع صاحبك باش كلشي يستافد. ولا كنتي اول مرة تشوفني دير follow وخليك متبعني، راه ن partager معكم بزاف ديال المعاهد والمدارس والكليات. الله يوفقكم جميعا.